هاي هاي، شحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم قاعدين تشوفوا فيديو اليوم. عالسلامة، انا مرام من تونس. اول فيديو ليا على اليوتيوب، متحمسة وخايفة الحق، ما نعرفش، متوترة. قررت باش نبدا على اليوتيوب، مانيش باش نكون عفوية، مانيش باش نحكي، مانيش باش نعمل لك المقدمة الناس الكل تعملها والفازات. المهم باش نبدا ان شاء الله نهبط فلوجات، ان شاء الله يعجبوكم وتحبوهم. يمكن الفيديو هذا ماهوش باش يشوفوه برشا عباد، اما انا قررت باش نبدا ومانيش نستسلم ان شاء الله، وان شاء الله تشجعوني وتحبوني نحبكم. المحتوى نتاعي باش يكون عبارة على فلوجات عفوية، كيفاش يتعدى نهاري عادي، حاجات عفوية، معناها مانيش باش نتصنع ولا كل شيء باش يكون عفوي. تأكدوا ان شاء الله في المستقبل باش نهبط فلوجات وتحدياتي، قررت باش تكون متنوعة. متوترة شوية، أول مرة تشوفوني، حتى أنا أول مرة هكا الحق، مش أول مرة معناها نشد كاميرا، خاطر قبل كان عندي قناة أما فسختها، فالحق حاسة روحي مانيش مرتبكة برشا قدام الكاميرا، خاطر حاسة روحي نحكي مع صاحبتي ولا حاجة. المهم فان شاء الله يعجبكم المحتوى نتاعي وتشجعوني وتحبوني، نحبكم، باي.